السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة إنجليش تيوب. معكم عباس شكر. النهاردة إن شاء الله نحل الامتحان الثاني في امتحانات الوزارة التجريبية، وهنبدأ ب question number 1. Choose the correct answer from A, B, C or D. Number 1. I hope أعمل my new skills مهاراتي الجديدة will get me سوف تجعلني أحصل على promotion ترقية. Number 2. Parents الوالدين always دائما advise their children ينصحون أطفالهم، والفعل advise بيأتي معه إما to المصدر أو not to والمصدر. عشان المعنى هنا يترك التعليم أو ألا يترك التعليم، فطبعا هنستخدم ألا يترك التعليم الفعل المنفي وبعدين to المصدر، إذا not to leave. Number 3. Have been searching the river كانوا يفتشون النهر for the missing books all day بحثا عن الصندوق المفقود طوال اليوم. اللي بيفتش أو يبحث في النهر هم divers الغواصون، لكن drivers اللي فوق معناها السائقون، إذا الاختيار هو كلمة divers. Number 4. They wanted to know which school هم أرادوا أن يعرفوا. هنا wanted to know بتشير إلى الكلام الغير مباشر، وبالتالي wanted هي في الماضي، وبالتالي الفعل هيكون في الماضي. أنا عندي كل الاختيارات في الماضي ما عدا الاختيار الأخير، لكن الفكرة إنه بعد كلمة الاستفهام بيأتي الفاعل وليس الفاعل المساعد. فهاد A had I been تبدأ بفعل مساعد، B did I go تبدأ بفعل مساعد، أما I had been فتبدأ بفاعل، فنختار I had been. تبقى القاعدة إنه بعد كلمة استفهام في الكلام الغير مباشر بنبدأ بالفاعل ثم الفعل، وده متوفر في الاختيارين C و D، لكن دي مستبعدة لأن الفعل had مضارع أو في التصريف الأول لا يتوافق مع wanted فعل القول اللي موجود في التصريف الثاني. 5. Sometimes you أحيانا you the files you need for free أحيانا أنت تستطيع أن تحمل الملفات التي تحتاجها for free مجانا، وكلمة يحمل الملفات هي download the files. Number 6. having معروف إنه بيجي بعدها فعل في التصريف الثالث، إذا الاستخدام أو الاختيار هيبقى having graduated in medicine. Number 6. Western classical music الموسيقى الكلاسيكية الغربية is still enjoyed today لا يزال يستمتع بها اليوم by audience بوسط المتفرجين أو المشاهدين أو الجمهور from different cultures من ثقافات مختلفة. Number 8. مهاتما غاندي القائد الهندي المعروف argued، واحنا نعرف ان كلمة argue معها حرف جر اما for يعني يجادل من اجل، او argued against يجادل او يقف ضد. طبعا هنا India's independence استقلال الهند هو كان يجادل من أجل استقلال الهند argued for. Number 9. He was from hospital من المستشفى after his recovery بعد شفائه، and then released decreased increased pleased. released بمعنى أخرج، decreased يعني يقلل، increased يعني يزيد، وعندنا pleased يعني مسرور. ما أقدرش أقول he was pleased from hospital، إذا الاختيار he was released هو أخرج من المستشفى after his recovery. كلمة release بمعنى يطلق سراح أو يخرج، سواء كان يخرج شخص من مكان بعد احتجازه أو وجوده لفترة، أو يطلق أكسجين أو ثاني أكسيد كربون غازات يعني. Number 10. we decided طبعا معروف إن بعد decide بيأتي to المصدر، إذا الاختيار to stay. Number 11. when occurs everything goes dark كل شيء بيظلم. إيه اللي بيؤدي إلى ظلام كل شيء؟ هو
الكسوف أو الخسوف eclipses. Number 12 I have seen her car said أنا شفت السيارة بتاعتها في الخارج. she طبعا لما يكون الاختيارات عندي can't وبعدين might وبعدين must ده استنتاج. كلمة can't بمعنى can't بمعنى مش ممكن، might بمعنى احتمال، وmust بمعنى أكيد. أنا الجملة الأولانية اللي هي منفصلة عن الاستنتاج سواء كان جاي في الأول أو في الآخر أنا بقرأها عشان هستنتج منها. لما أكون شفت السيارة بتاعتها في الخارج فهي مش ممكن تكون وصلت ولا ربما تكون وصلت ولا أكيد تكون وصلت. طبعا أكيد تكون وصلت must have arrived. وأنا في الاستنتاج عندي 3 معاني: أكيد وهي must، مش ممكن وهي كان، واحتمال أو ربما وهي may أو might أو could. 13 although على الرغم من she was badly injured رغم أنها كانت مصابة بشكل سيء جدا she never lost her لم تترك أو لم تفقد طبعا إرادتها. will بمعنى جيدا، will بمعنى وصية وإرادة، وبالتالي الاختيار هو will W-I-L-L. 14 I wish طبعا قاعدة wish معروفة لا يأتي بعدها إلا ماضي. في الاختيارات كلها عشان ما تعبش نفسي في التفكير الاختيارات اللي عندي كلها ما عنديش ماضي إلا remembered. أما remember فهي مضارع بسيط، و will طبعا مستقبل، و have مضارع تام. Number 15 Alice's father والد علي has started بدأ a business تجارة by setting up a shop بإنشاء أو تشييد a shop محل selling musical بيبيع فيه طبعا المصطلح على طول musical instruments وهي الأدوات الموسيقية، وده مصطلح بيتحفظ على بعضه musical instruments. كمان ممكن تكون medical instruments هي الأدوات الطبية. 16 whose ودي بتفيد الملكية وبيأتي بعدها اسم. إذن الاسم في هذه الكلمات هو كلمات responsibility لأن responsible صفة و responsibly ظرف وكلمة respond هي فعل، وبالتالي الإجابة الصحيحة هي responsibility. من مسؤوليته is to organize this meeting أن ينظم هذا الاجتماع with the foreign group مع المجموعة الأجنبية. Question number 2 find the mistake in 6 only of the following sentences and write it correctly. 17 the length or the length طبعا النطقين صحيحين of the ring depends on the climate. طول الحلقة بتعتمد على المناخ. طبعا ليس طول الحلقة إنما اتساع الحلقة، فالخطأ في كلمة length والكلام عن الحلقة الموجودة في الأشجار، الحلقات أو الدوائر الموجودة في الأشجار. الخطأ في كلمة length والتصحيح هو width. اتساع. 18 I enjoyed reading short stories أنا استمتعت بقراءة القصص القصيرة since I was a young child منذ أن كنت طفلا صغيرا. في وجود كلمة since بيأتي بعدها ماضي بسيط وقبلها مضارع تام وليس ماضي بسيط، إذا الخطأ في كلمة enjoyed وتصحيحها مضارع تام have enjoyed. 19 Hamlet is the main personality هو الشخصية الرئيسية in the play في المسرحية. المعنى صحيح، لكن الشخصية اللي في المسرحية ليست personality إنما character. personality الشخصية اللي بيتمتع بها الشخص في الحياة، الشخص الحقيقي. أما الشخصية اللي في المسرحية هي كلمات character. 20 This is the longest flyover never built in Egypt. طبعا هذا هو أطول كوبري علوي never built. ما أقدرش أقول هو أطول كوبري علوي لم يبنى في مصر، وأنا بقول عليه هذا بشير إليه فهو موجود، وبالتالي الخطأ في كلمة never وتصحيح ever. 21 Hanan said that she did her homework then. ده كلام غير مباشر زي ما قلنا قبل كده wanted to know، كمان هنا said في الماضي وبالتالي
الفعل اللي معاها لازم يكون في الماضي. طيب الفعل هنا did في الماضي، لكن أنا عندي مجموعة اختيارات في الماضي، ممكن يكون ماضي بسيط، ماضي تام، ماضي مستمر، أو وضوء المصدر. هنا بلجأ إلى العلامة عشان أختار ما بين أزمنة الماضي المختلفة. العلامة هي كلمة then اللي بتشير إلى الماضي المستمر وزور فعل فيها إنجليزي. خطأ في كلمة did، والتصحيح was doing. 22. Most of the sun's harmful rays معظم أشعة الشمس الضارة at the atmosphere في الغلاف الجوي are breathed تتنفس. لا، هي لا تتنفس، إنما تمتص في الغلاف الجوي. are absorbed. الجملة دي موجودة في الكتاب لكن بصيغة المبني مجهول، فبيقول إن the atmosphere absorbs most of the sun's harmful rays، وهنا جاية على شكل مبني للمجهول لكن الفعل هو absorbed. 23. The plane earned speed. الطائرة اكتسبت سرعة. طبعا اكتساب السرعة ما بستخدمش كلمة earned، لكن earned في استخدام المال، في اكتساب المال أو اكتساب المعيشة، earning money or earning living. في اكتساب السرعة بنستخدم كلمة gained، وهي في استخدام السرعة والوزن والشهرة والسمعة إلى آخره. 24. The manager هو secretary الذي سكرترته، وهنا في ملكية، وبالتالي ما يعبر عن الملكية هي كلمة whose وليست هو. الخطأ في هو، والتصحيح هو whose. المدير الذي سكرترته، هنا في ملكية سكرترته. 26. Your brother is getting too fat. أخوك بيزداد سمنة. advise him. طيب لما يقول لي advice أكيد هستخدم you should، فهنا أقول you should وبعدين أشوف النصيحة المناسبة. you should do more exercise. يجب أن تمارس رياضة أو تدريبات أكثر. 27. Someone offered to help you. شخص عرض عليك المساعدة. أكيد لما حد someone offered بيعرض عليا يبقى أنا أقول له thank you. 28. The interviewer asked you why you applied for the job. من يعقد معك المقابلة سألك لماذا تقدمت الوظيفة. في وجود لماذا تقدمت الوظيفة هذا هو السؤال اللي أنت تجاوب عليه. لما حد يقول لك سألك كذا فأنت تجاوب على هذا السؤال. بعد كده استفهام هحول you إلى I، ونقول I applied for the job because دي الإجابة على السؤال. هذه كلمة استفهام. A friend had recommended it to me لأن في صديق رشحها لي أو وصاني بها. Answer the following questions. ودي أسئلة القصة. 29. According to Rassendel من وجهة نظر راسندل there were two ways. كان هناك طريقتين in which بهما the king could come out of زندة alive. يمكن الملك أن يخرج من زندة حي. Explain. وضح الطريقتين. One is الأولى تكون if there was a miracle لو كان هناك معجزة. And the other is والأخرى أو الثانية تكون if one of the duke's men betrayed him إذا أحد رجال Duke Michael خانه. 30. What was Sabt's plan. ماذا كانت خطة سبت. To get the king back to the palace لإعادة الملك مرة ثانية إلى القصر. Fritz would stay at the door of the king's room. سوف يبقى فريدز عند باب غرفة الملك and say that the king was sleeping. ويقول أن الملك نائم and he wouldn't wake up until 9 o'clock وأنه سوف لا يستيقظ قبل الساعة 9. سبت and Rassendel would go to the lodge. وسوف يعود سبت وراسندل إلى محمية الصيد. Then بعد ذلك Rassendel would leave to his country. سوف يغادر راسندل إلى دولته إلى بلاده. And سبت would get the real king back to the palace. وسوف يرجع سبت بالملك الحقيقي إلى القصر. 31. Why did the inn owner wish the duke would be the new king? لماذا صاحبة الفندق الصغير كانت تتمنى أن يكون ديوك مايكل هو الملك الجديد وليس أخيه؟ Because he always lived in Ruritania لأنه كان يعيش دائما في روريتانيا and cared for people وكان يهتم بالناس so people liked him لذلك أحبته الناس. On the other hand على الجانب الآخر the new king was almost a stranger. كان الملك الجديد تقريبا غريب who had been abroad for most of his life.
حيث كان يعيش معظم حياته خارج البلاد. He only liked hunting. كان فقط يحب الصيد والطعام الجيد and good food. 32. After saving the king, Rasindel was afraid to meet the princess. Discuss. بعد إنقاذ الملك كان يخشى راسندل من مقابلة الأميرة. ناقش ذلك. When he was in the forest after saving the king, عندما كان في الغابة بعد إنقاذ الملك, he hid from her. لقد اختبأ منها behind a tree. خلف شجرة. In order not to meet her. لكي لا يقابلها. Because he hadn't told her before. لأنه لم يخبرها من قبل that he wasn't the real king. أنه ليس الملك الحقيقي. And that the king was imprisoned. وأن الملك كان مسجونا. Read the following quotation then answer the questions. I'll forgive you if you promise to help me. سوف أسامحك أو أسامحك إذا وعدت أو وعدت أن تساعدني. Who said that to whom? من قال ذلك وإلى من? Rasindel said that to the inn owner's daughter. إلى ابنة صاحبة الفندق الصغير. راسندل هو القائل والمخاطب كان ابنة صاحبة الفندق الصغير. What type of help did the speaker ask for? نوع المساعدة اللي كان يريدها المتكلم وهو راسندل. Rasindel wanted her to bring Johan to the country house to see him. راسندل أراد منها أن تحضر إليه جوهان إلى المنزل الريفي لكي يقابله أو لكي يراه. 35. Why was the speaker in need of such help? لماذا كان راسندل المتحدث في احتياج إلى هذه المساعدة؟ Because he wanted Johan to tell him the Duke's plans. لأنه كان يريد من جوهان أن يخبره عن خطط ديوك مايكل. And what was happening وما كان يحدث in the castle في القلعة. And to help him when he would need help. ولكي يساعده عندما يحتاج إلى مساعدة inside the castle داخل القلعة. 36. Find the mistake in two only of the following sentences then correct it. A. The British ambassador reported that an Englishman had disappeared near Strelso. السفير البريطاني أخبر أن رجل إنجليزي اختفى بالقرب من سترالسو العاصمة. الخطأ في سترالسو، إنما الرجل الإنجليزي قالوا أنه اختفى بالقرب من زندا. B. Max هولف جوهان's father. والد جوهان ماكس هولف طبعا خطأ، إنه ليس والده لكن he is his brother هو أخوه. إذا ماكس هولف جوهان's brother أخو جوهان. C. Michael and his men couldn't say anything without shouting. لا يستطيع مايكل ورجاله أن يقولوا أي شيء عن هذه المشكلة، مشكلة أن راسندل ليس الملك، دون showing إظهار their innocence، إظهار براءتهم، الخطأ في براءتهم، دون إظهار ذنبهم، وذنبهم في أنهم killed Joseph، قتلوا جوزيف الخادم and kidnapped the king، وخطفوا الملك. فلا يستطيعوا أن يقولوا شيء بخصوص راسندل إلا إذا أظهروا واعترفوا بذنبهم في خطف الملك وقتل الخادم. Mention the plays, the speakers, and the language function in each of the following determined dialogues. 37. Keep silent. إلزم الهدوء please. The people need concentrations. الناس تحتاج إلى تركيز while reading أثناء القراءة. I'm awfully sorry. آسف جدا sir. المكان مدام في قراءة في المكان في المكتبة library. الحدث الأولاني هو أمين المكتبة librarian، والحدث الآخر هو reader قارئ. والفانكشن الموجودة في A keep silent طبعا ده order، و the people need concentration while reading ده giving reasons إعطاء الأسباب. ليه هو بيدي هذا الأمر؟ لأن الناس محتاجة إلى تركيز. الجزء الأول هو order، والثاني هو giving reasons إعطاء السبب لهذا الأمر. 38. May I have your order sir؟ ممكن آخذ طلبك سيدي؟ Yes I'd like some fish. عايز بعض السمك please. إذا المكان هنا restaurant مطعم. المحادث الأولاني هو waiter جرسون، والمحادث الثاني هو customer زبون. أما الفانكشن في الجزء الثاني yes I'd like some fish please ده
request طبعا. بعد كده الباسج القطعة، هنقرأ القطعة، هنحاول نخمن معاني الكلمات الجديدة والغير واضحة بالنسبة لنا. ونبدأ ب question number 39. Why did the Arabian rulers try to find a sea route to the east? الإجابة to get the product they wanted at a reasonable price. الإجابة في السطرين الأخيرين. في السطر الأخير European rulers began to wonder if there was a sea route to the east. وده الكلمات المحورية كلها موجودة. To find a sea route to the east. السبب to get the product they wanted at a reasonable price. الإجابة مباشرة جدا. 40. How many years did Marco Polo's journey to China last? كم سنة استمرتها رحلة ماركو بولوس إلى تشاينا؟ الإجابة موجودة في السطر الأول والثاني. It lasts for 24 years. استمرت 24 عام. Question number 41. What discoveries did Marco Polo observe while traveling in China؟ الاكتشافات اللي لاحظها ماركو بولو أثناء رحلته في الصين. الإجابة عندنا في منتصف القطعة في النصف الأخير. Polo described the materials and inventions never before seen in Europe. Paper money, printing press, gunpowder, and coal were among the products he wrote about. إذن دي الإجابة. Paper money, printing press, gunpowder, and coal were among what he observed. كانت ما بين الأشياء التي لاحظها أو راقبها. Choose the correct answer from A, B, C, or D. People knew about Polo's visit to Eastern China because عرفوا عن زيارته إلى الصين لأن Polo wrote about it لأنه كتب عنها. Polo treated with European rulers لأنه تاجر مع الحكام الأوروبيين. The products were at a reasonable price لأن المنتجات كانت بسعر مناسب. Polo worked for ruler كوباليا خان. هم ليه عرفوا عن هذه الزيارة التي قام بها ماركو بولو إلى الصين؟ لأنه كتب عن ذلك. Polo wrote about it. 43. Trading along the Silk Road was تجارة عبر طريق الحرير كانت safe, inexpensive, unsafe, practical. لو رجعنا القطعة هنلاقي إنها كانت expensive، كانت غالية ومكلفة، وكانت impractical. يبقى safe و unsafe هو بيقول إنها كانت رحلة عبر towering mountain، يعني جبل شاهق الارتفاع، فكانت غير آمنة unsafe. Read the following passages then answer the questions. هنقرأ القطعة ونخمن معاني الكلمات الجديدة والغير معروفة، ونبدأ ب question number 44. Why did Hassan wait for the professor? لماذا كان حسن ينتظر الأستاذ الجامعي؟ الإجابة موجودة في السطر الثالث. He had already been waiting nearly half an hour. كان ينتظر لمدة نصف ساعة. As a secretary كسكرتير of the Historical Society الجمعية التاريخية. It was his duty كان من واجبه to meet من مسؤولياته to meet the monthly visitor الزائر الشهري. إذا الإجابة because as a secretary of the Historical Society it was his duty to meet the monthly visitor. Question number 45. Hassan was unable to realize the passenger. ما كانش قادر يدرك إن الراكب هو the professor. شاف الراكب اللي نازل لكنه من القطار، لكنه لم يدرك أنه الأستاذ الجامعي. Explain. فسر ذلك. في الجزء الأخير من القطعة بيقول only two passengers got off. نزل بس 2 من الركاب. A farmer فلاح and a young woman in jeans وشابة ترتدي بنطلون جينز. عشان كده هو كان غاضب لأنه الفلاح
أكيد مش هو الأستاذ الجامعي المنتظر، والفتاة أكيد شاف إنها مش هي البروفيسور، هو متوقع إن البروفيسور هيكون رجل، وبالتالي الاتنين الركاب بس اللي نزلوا قدامه من القطار أكيد مش منهم، أو هو اعتقد إن أكيد ما يكونش فيهم البروفيسور. يبقى السبب هنا إنه because he thought that، لأنه كان يعتقد أن the professor was a man، إن البروفيسور أستاذ الجامعة هو رجل، and he saw only a farmer and a young woman، وهو ما شافش غير فلاح وشابة getting off the train، نازلين من القطار، فاعتقد ان الراكب اللي نزل ليس هو الأستاذ الجامعي. What did Hassan decide to do after the passengers got off the train؟ ماذا قرر أن يفعل بعد أن رأى الركاب ينزلون من القطار؟ طبعا حسن was angry في الفقرة أو في الجزء الثاني في السطر الثالث في نهاية القطعة. He was marching، كان يمشي angrily بغضب to the gate، ناحية البوابة when he felt pull at his sleeve، لما حس إن في حد بيشده من كم البدلة أو القميص اللي هو لابسه، وبالتالي he was marching كان يمشي angrily بغضب نحو البوابة، إذن هو قرر أن يغادر. He decided to leave the station، قرر أن يغادر المحطة. Choose the correct answer from A, B, C or D. The train was due to، كان مقرر القطار أن يصل at. الساعة اللي كان مقرر أن يصل فيها القطار كانت الساعة كام؟ في أول سطر the station clock، ساعة المحطة was 10 to 2، كانت 2 إلى 10، الساعة كانت 2 إلى 10. The train was already 20 minutes late، القطار كان متأخر 20 دقيقة، يبقى الساعة كانت 2 إلى 10 والقطار كان متأخر 20 دقيقة، يبقى كان المفروض يجي الساعة 1:30. إذن 1:30 هنا الساعة موجودة بالطريقة الأمريكية، يعني مش هتبقى half past 1، لكن هتبقى 1:30 1:31 دقيقة. 48 when the passengers got off، لما الركاب نزلوا من القطار حسن كان حس انه ايه؟ هو طبعا ما لقاش او اعتقد ان اللي نزلوا البروفيسور ليس واحد منهم لانه فلاح وامرأة، وبالتالي هو حس بايه؟ surprised مندهش، disappointed محبط، pleased مسرور، interested مهتم، اكيد كان محبط disappointed لان اللي هو منتظره لم يصل. Question number 49 translate into Arabic. Practicing activities at school is of great importance. Teachers should encourage their students to participate effectively in school activities. Such activities help students learn values like cooperation and respect for others. ممارسة الأنشطة في المدرسة ذات أهمية عظيمة، فيجب على المدرسين أن يشاركوا بفاعلية في الأنشطة المدرسية، فمثل هذه الأنشطة تساعد الطلاب أن يتعلموا قيم مثل التعاون واحترام الآخرين. Translate two only of the following sentences into English. لم تنل الكثيرات من الفتيات في أوائل القرن الماضي حظاً وافراً من التعليم. Many girls didn't get أو not many girls got enough education، حظ وافر من التعليم أو تعليم كافي. In the early last century or in the early 20th century. تشجع الحكومة على إقامة مشروعات من أجل توفير فرص العمل للشباب. The government encourages establishing projects for providing or to provide، إما for فعل جي أو to والمصدر. Job opportunities، فرص عمل for the youth or for young people. تعلم مهارات التفكير الناقد يساعدنا على خلق جيل واعد. Learning critical thinking skills help us to create a promising generation. Write a paragraph of about 100 words on one of the following topics. Rights and duties unify society، الحقوق والواجبات توحد المجتمع. paragraph ممكن يكون بهذا الشكل.
Rights and duties unify society. الحقوق والواجبات توحد المجتمع. Rights and duties unify society. That's why we should realize our duties. لذلك ينبغي علينا أن ندرك واجباتنا and take responsibilities ونتحمل المسؤوليات as well as knowing our rights بالإضافة إلى معرفة حقوقنا. The question is السؤال هو How rights and duties unify society. كيف الحقوق والواجبات توحد المجتمع؟ The answer is الإجابة هي أن that conflict in society happens أن الصراع في المجتمع يحدث when people see only their rights عندما يرى الناس حقوقهم فقط and they neglect their duties ويهملون واجباتهم. Our duties are to respect others' rights. واجباتنا هي أن نحترم حقوق الآخرين. And other duties وواجبات الآخرين are to respect our rights هي أن يحترموا حقوقنا. This assures هذا يضمن the social peace and creates a united society. يضمن السلام الاجتماعي ويخلق مجتمعا موحدا. To live in a united society لكي نعيش في مجتمع موحد. And in an atmosphere of love and respect وفي جو من الحب والاحترام. We should realize that our personal freedom يجب أن ندرك أن حريتنا الشخصية and rights وحقوقنا shouldn't conflict لا يجب أن تتصارع with others' rights مع حقوق الآخرين. This is the wanted civilized rule. هذا هو المبدأ المتحضر المرغوب فيه. We all should respect الذي يجب علينا جميعا أن نحترمه. Finally أخيرا we should do our duties and respect others' rights. يجب أن نؤدي واجباتنا ونحترم حقوق الآخرين. To live in a united peaceful society لنعيش في مجتمع سالم موحد. As rights لأن rights and duties الحقوق والواجبات unify society. الموضوع الثاني friendship الصداقة. والموضوع ممكن يكون بهذا الشكل. Friendship is one of the most important human relations. الصداقة هي واحدة من أهم العلاقات الإنسانية. That's why لذلك we should realize that it's a great merit. يجب أن ندرك أنها ميزة عظيمة to have good friends أن يكون لديك أصدقاء جيدين. Friends are those people. أصدقاء هم هؤلاء الناس who you trust الذين تثق بهم when you are in need to tell a secret عندما تكون بحاجة أن تخبر سرا. They are those people هؤلاء هم هؤلاء الناس who you ask for help الذين تطلب منهم المساعدة when you are in need to help عندما تكون بحاجة إلى المساعدة. When you are in a happy occasion عندما تكون في مناسبة سعيدة they celebrate with you هم يحتفلون معك and they feel happy for you ويشعرون بالسعادة من أجلك. When you are in a sad occasion عندما تكون في مناسبة حزينة or a bad situation أو في موقف سيء. They are those people هم هؤلاء الناس who feel sad for you الذين يشعرون من أجلك بالحزن and do their best ويبذلون قصارى جهدهم to help you ليساعدوك pass your sadness تجتاز حزنك or problems أو مشاكلك. They are always beside you هم دائما بجوارك. Since لأن friends are a very important part of our life لأن الأصدقاء جزء مهم في حياتنا we should be honest to them يجب أن نكون مخلصين لهم. We should do our best to deserve their trust ويجب أن نبذل كل جهدنا لنستحق ثقتهم أو نكون جديرين بثقتهم. We should be attendant يجب أن نكون حاضرين at any time في أي وقت they are in need to us يكونون في حاجة إلينا. Finally أخيرا we should have good friends يجب أن يكون لدينا أصدقاء جيدين as لأن friendship is a great and essential human relation لأن الصداقة هي علاقة إنسانية جوهرية عظيمة. دي كانت نهاية حل الاختبار الثاني من اختبارات الوزارة التجريبية. الفيديو القادم هو حل الاختبار الثالث. إذا عجبك الفيديو just like and subscribe. Goodbye and good luck.